الحمد لله رب العالمين. يا رب، إن لم نكن أهلا لبلوغ رحمتك فإن رحمتك يا رب أهل لأن تسعنا، فإنك قلت وقولك الحق: رحمتي وسعت كل شيء. ونحن يا رب شيء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. جاءه رجل فقال: يا رسول الله أوصني، فقال عليه الصلاة والسلام: عليك بتقوى الله، فإنها جماع كل خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، وأنقذنا من وحول الشهوات إلى جنات القربات. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. إخوة الإيمان في كل مكان، التقوى موضوع هذه الخطبة، لها شأن كبير في القرآن الكريم، فقد وردت في أكثر من 300 موضع فيه. والتقوى لغة من وقى، وهل تكون الوقاية إلا من الخطر؟ فالإنسان أيها الإخوة في حياته الدنيا إن لم يتبع هدى ربه معرض لكثير من المخاطر، فالدنيا خضرة نضرة، سمها في دسمها، فيها منزلقات ومتاهات، مالها يغري ويردي ويشقي، نساؤها حبائل الشيطان، الأهل والولد مشغلة مجبنة مبخلة، الشهوات فيها مستعرة في أبهى حللها، الفتن فيها يقظة في أجمل أثوابها. فكيف يتقي الإنسان الضياع في تلك المتاهات والضلالات؟ وكيف يتقي الإنسان الانجذاب إلى هذه الفتن المهلكات؟ وكيف يتقي الإنسان خطر الانغماس في تلك الشهوات؟ وكيف يتقي الإنسان حمأة المزاحمة في جمع الدراهم والثروات؟ وكيف يتقي الإنسان شقاء الدنيا وعذاب الآخرة؟ أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، للإجابة عن هذا السؤال نقول: حينما يبني الإنسان تصوراته عن الكون والحياة والإنسان وفق ما جاء في البيان الإلهي، وحينما ينطلق في حركته اليومية وفق التشريع الرباني، يكون قد أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان. أما إذا ضل عقله وساء عمله فقد أسس بنيانه على شفا جرف هار، فانهار به في نار جهنم. يا أيها الإخوة المؤمنون، عبادة الله الحقة والخالصة تقي الإنسان شقاء الدنيا وعذاب الآخرة. قال تعالى:
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. لعلكم تتقون شقاء الدنيا وعذاب الآخرة. يا أيها الإخوة الأكارم، هل غير الله تعالى واجب الوجود الذات الكاملة الحي القيوم ذي الأسماء الحسنى والصفات الفضلى الواحد الأحد الفرد الصمد الأول والآخر الظاهر والباطن، من بيده ملكوت كل شيء ومن إليه يرجع الأمر كله، مالك الملك إيجادا وتصرفا ومصيرا؟ هل غير الله تعالى يتقى سخطه ويرجى رضوانه؟ هل غير الله تعالى يتقى عذابه وترجى رحمته؟ هل غير الله تعالى تتقى ناره وترجى جنته؟ إن الله تبارك وتعالى يأمرنا بالتقوى لأنه بكل شيء عليم، ولأنه سريع الحساب، ولأنه إليه الحشر والمصير. لقد صدق الله العظيم إذ يقول: أفغير الله تتقون؟ إخوة الإيمان، حضورا ومستمعين، نحن أيها الإخوة لا نتقي الله لأننا في قبضته أو لأن أمرنا كله راجع إليه فحسب، بل لأنه ذو الجلال والإكرام وذو الطول والإنعام، رحمن رحيم منعم كريم. إنه كما قال عن نفسه: هو أهل التقوى وأهل المغفرة. ولكن الإنسان لن يتقي سخط جهة ما ولن يسعى لمرضاتها إلا إذا أيقن بوجودها، إلا إذا أيقن بوجودها أولا، وأيقن بما يناله منها من مغنم كبير إذا هو أطاعها، وما يصيبه منها من خسارة فادحة إذا هو عصاها. هذا شأن الإنسان. وكذلك لن يتقي الإنسان ربه، أي لن يجتنب ما نهاه عنه ولن يفعل ما أمره به إلا إذا عرفه. فأصل الدين معرفته. قال تعالى: واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. فالإيمان أساس التقوى. قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. أيها الإخوة الأحباب، أبواب معرفة الله كثيرة، من أهمها خلق السماوات والأرض. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. فلينظر الإنسان مما خلق، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن. يا إخوة الإيمان، إن النظر والتأمل والتفكر في الآيات التي بثها الله في السماوات والأرض، إن هذا النظر وذاك التأمل وهذا التفكر يصل بصاحبه إلى اليقين القطعي بأن لهذا الكون خالقا عظيما وربا رحيما ومسيرا حكيما، هو أهل لأن تطيعه
لتتقي بطاعته عذابه. قال تعالى: إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. يا أيها الإخوة الأحباب، ومن أبواب معرفة الله القرآن الكريم، ذلك المنهج القويم والصراط المستقيم وحبل الله المتين. إذا تدبر الإنسان آياته ونظر فيها رأى تطابق مضامين هذا الكتاب المعجز مع مبادئ العقل وملامح الفطرة ومع مصالح الإنسان الحقيقية، منفردا ومجتمعا. إن تدبر القرآن يصل بصاحبه إلى اليقين القطعي بأنه كلام الله تعالى المنزل على نبيه، وأنه المنهج الوحيد والأمثل لإسعاد الإنسان في الدنيا والآخرة. قال تعالى مصداقا لهذا: قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. يا أيها الإخوة الأكارم، وإن تعجب فعجب من هؤلاء الذين لا يتقون، بل إذا قلت لأحدهم اتق الله أخذته العزة بالإثم. لم لا يتقي الإنسان ربه؟ لم لا يتقي أن يعصيه؟ لم لا يهتدي بهديه في أعماله كلها وأقواله كلها وأحواله كلها؟ مع أن الله يعلم الإنسان من خلال العقل الذي أودعه فيه، ومن خلال الفطرة التي فطره عليها، ومن خلال الكتاب الذي أنزله على رسوله، ومن خلال السنة التي بينت كتابه، ومن خلال الحوادث التي تؤكد حكمته وعدالته، ومن خلال دعوة الدعاة وإلهام الملائكة. لم لا يتقي الإنسان ربه مع أن الله يعلمه؟ قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. أيها السادة الأعزاء، من الوسائل الفعالة التي تسرع الخطى إلى التقوى أن تكون صادقا مع نفسك، صادقا مع ربك، صادقا مع الآخرين. فلا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن الوسائل الفعالة التي تسرع الخطى إلى التقوى أن تكون البيئة الاجتماعية التي تحتضن المرء بيئة طيبة صالحة مؤمنة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ومن الوسائل الفعالة التي تسرع الخطى إلى التقوى أن تبتغى إليه الوسيلة، أن تبتغى إلى الله الوسيلة. وما الوسيلة؟ هي تعلم العلم الموصل إلى الله عز وجل على أيدي علماء عاملين مخلصين. ومن الوسيلة العمل الصالح الخالص، ومن الوسيلة العبادات المخلصة الدؤوبة. قال تعالى:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. أيها الإخوة الأكارم، طريق التقوى ليست طريقا مفروشة بالرياحين، بل هي طريق محفوفة بالمكاره. لماذا؟ لأن سلعة الله غالية، لأن عمل الجنة حزن بربوة، وعمل النار سهل بسهوة. فلا بد يا أيها الإخوة الأكارم، لا بد من الانضباط الذاتي، ولا بد من البذل والتضحية. قال تعالى: إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أيها الإخوة الأحباب، التقوى لا تقبل أن يعطيها الإنسان بعضه، بل لا بد من أن يعطيها الإنسان كله. لا يقبل من المتقي بذل بعض الجهد، بل لا بد له من بذل كل الجهد. لذلك حجم الإنسان عند ربه بحجم عمله وإخلاصه وصوابه، فلكل درجات مما عملوا والعمل الصالح يرفعه. قال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم، أي استنفذوا كل الجهد. أيها الإخوة المؤمنون، من عظيم إكرام الله عز وجل أن الإنسان حينما يخطو الخطوة الأولى في طريق التقوى يكفر الله عنه سيئاته، وينسي حافظيه وبقاع الأرض كلها خطاياه وذنوبه، ويعظم له أجره. قال تعالى: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجره. ومن عظيم إكرام الله عز وجل أن الإنسان حينما يخطو الخطوة الأولى في طريق التقوى يجعل الله له من أمره يسرا، فتنحل العقد وتفرج الكرب ويصبح الحزن سهلا. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ومن عظيم إكرام الله عز وجل أنه جعل التقوى مخرجا للإنسان من كل ضيق. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أيها الإخوة، إعجاز هذه الآية في إيجازها، وبلاغتها في إطلاقها. قال عليه الصلاة والسلام: إني لأعلم آية لو أخذ الناس بها لكفتهم. ثم تلا هذه الآية. فحينما تضيق الأمور وتستحكم الحلقات وتسد المنافذ وتنتصب العقبات ويقنط الإنسان، تأتي التقوى فيتسع بها الضيق وتحل بها العقد وتفتح بها المنافذ وتذلل بها العقبات. أيها الإخوة والأخوات، فمن يتق الله عند نزول المصيبة فيوحده ويصبر لحكمه ويرضى بقضائه ويثبت على مبدئه واستقامته، يجعل الله له مخرجا منها ويبدل ضيقه فرجا وخوفه أمنا وعسره يسرا. أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، التقوى مستويات عديدة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. معنى ذلك أن للتقوى مستويات عديدة. فمن التقوى أن تستقيم على أمر الله،
الذي وصلك بالنقل الصحيح. فإذا صحت استقامة العبد انعقدت صلته بالله، ومن خلال هذه الصلة يقذف الله في قلب المؤمن التقي النور، فيرى به الحق من الباطل، والخير من الشر، والصحيح من الزائف. يرى المؤمن بنور ربه حقائق الأمور وبواطنها ومؤداها ونتائجها. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به. أيها الأخ الكريم، قد تضع يدك وأنت مغمض العينين على شيء ناعم الملمس لين المجس انسيابي الخطوط، ثم تفتح عينيك فإذا هي حية رقطاء في أنيابها السم الناقع. عندئذ تنتفض مبتعدا عنها وتصرخ مذعورا منها: لقد ركنت إلى ملمسها الناعم ومجسها اللين قبل أن تفتح عينيك، وابتعدت عنها حينما رأيت حقيقتها. وكذلك الدنيا تغر وتضر وتمر. أيها الإخوة الأحباب، التقوى كما يقول الإمام الغزالي رحمه الله تعالى نور يقذفه الله في القلب. هذا النور هو أساس الرؤية الصحيحة. تلك الرؤية الصحيحة أساس صحة العمل، صحة العمل أساس سعادة الدارين. ألا يتمنى أحدنا أن يكون أكرم الناس على الله؟ إذن فليتق الله. قال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وإذا أردت أن تكون أكرم الناس فاتق الله، وإذا أردت أن تكون أقوى الناس فتوكل على الله، وإذا أردت أن تكون أغنى الناس فكن بما في يدي الله أوثق منك بما في يديك. أيها الإخوة الأحباب، ألا يتمنى أحدنا أن يحبه الله خالق السماوات والأرض؟ وإذا أحبك الحق ألقى محبتك في قلوب الخلق، وإذا أحبك الحق أنزل السكينة على قلبك، وإذا أحبك الحق جعل لك مقعد صدق عنده. أيها الأخ الكريم، إذا أردت أن تكون كذلك فاتق الله، لأن الله تعالى يقول: إن الله يحب المتقين. ألا يتمنى أحدنا أن يكون الله رب العالمين ذو الجلال والإكرام وليه يخرجه من الظلمات إلى النور ويدافع عنه ويكون في موضع عنايته وحفظه؟ إذن فلنتق الله. قال تعالى: والله ولي المتقين. ألا يتمنى أحدنا أن يكون الله معه؟ وإذا كان الله معه فمن عليه؟ وإذا كان الله عليه فمن معه؟ ومعية الله هذه معية خاصة، بمعنى أنها تعني الحفظ والتأييد والرعاية والتكريم. إذن فلنتق الله، لأن الله تعالى يقول: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إخوة الإيمان في كل مكان، الفلاح كل الفلاح، والنجاح كل النجاح، والفوز كل الفوز، والرشاد كل الرشاد، والتفوق كل التفوق، والغنى كل الغنى، والتوفيق كل التوفيق، والسعادة كل السعادة في تقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله لعلكم تفلحون.
وقال تعالى: ومن يتق الله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الإخوة الأحباب، إذا شعر الإنسان أنه مغمور بفضل الله وتاقت نفسه إلى شكره، نظر حواليه كيف يشكر الله عز وجل وهو قائم به غارق في فضله. فما بكم من نعمة فمن الله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أيها الإخوة، نحن عاجزون عن إحصاء خيرات نعمة واحدة، فلأن نكون عاجزين عن إحصاء كل النعم من باب أولى، وإذا كنا عاجزين عن إحصائها فنحن عن شكرها أشد عجزا. لكن الله تعالى لعظيم كرمه يبين لنا أن الإنسان الذي يتقي ربه يضع قدمه في طريق الشكر. قال تعالى: واتقوا الله لعلكم تشكرون. مجمل القول: التقوى أن تتقي الكفر بالإيمان، والشرك بالتوحيد، والرياء بالإخلاص، والكذب بالصدق، والغش بالنصيحة، والمعصية بالطاعة، والابتداع بالاتباع، والشبهة بالورع، والدنيا بالزهد، والغفلة بالذكر، والشيطان بالعداوة. تزود من التقوى، فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر